بعد طائر السمندل المتجدد ودودة المنجنيق الحبارة، حلقة جديدة في سلسلة أغرب كائنات الكوكب تقودنا إلى مخلوق عجيب، إنه الرجل السوسيال. تتجلى في ظاهره أبهى صور الرجولة والشهامة، ولكن باطنه خليط بين سوسيالة مقطرة وطيابة حمام بروماكس. تعرف هذه الفصيلة بعشقها الكبير لكل أنواع البوليتيك. نشأ جورج وسط العجائز المسامعيات وطيابات الحمام. أنا نحب نسمع. أحب الاستماع لمشاكل النساء. جينيفر تزوجت، فيرونيكا تطلقت، باتريسيا الزيجات غوص في ظهرها. ثبت علميا أن هنالك بكتيريا تعطيه إحساسا بالنشوة عندما ينمم بين النساء. لا يمكن للرجل السوسيال النوم إذا سمع بوليتيك ولم يعرف النهاية، كما يعرف بعشقه لليزاتو. عندما أهاتفه أحرص كلامي لأنه يسجل كل المكالمات. اشترى جورج كاميرات صغيرة لتسجيل فيديوهات بتخبي قد يحتاجها لاحقا، كما يعتبر هاتفه مقبرة لكل أنواع ليزاتو. كل شخص أعرفه لدي ملف باسمه يحوي كل فضائحه، سواء الصور أو الفيديوهات أو رسائله الصوتية، وحتى لكابتور أستعملها في الوقت المناسب. من أجل جمع معلومات أكثر يستخدم الرجل السوسيال تقنية رمي الراشي لجلب الصحيح. لقد سمعت أنك ربحت العيب لفيرونيكا. لا، فيرونيكا صديقتي، لقد تخاسرت مع كلارا. أنت محقة، إنها تمشي عليك التكيات أنك خطافة رجال. يبدو أنك لم تسمع حكايتها مع جونسون، سأرويها لك. تصدق هذه السلالة كل منشورات المواقع، كما تتابع باهتمام أخبار المؤثرات وأجمل أيام حياتها حينما تكلاش إحداهن الأخرى. فيكتوريا بيوتي ديزاد هي من أخطأت، لقد اتهمت كوين غوز بالنفاق. أنا أكره غوز، تتصور بالفلتر كثيرا. فيكتوريا أيضا تطلي وجهها بأطنان من المكياج. أنا متضامن مع فيكتوريا، إنها أفضل مؤثرة. علميا من المؤسف رؤية رجل قد لبغل يكبس ساعة لطفلة صغيرة. تتسم منشوراتهم بالشرات وتنتهي غالبا بكلمة فيزي. عادة ما يكون الرجل السوسيال خداع لوليات، حيث يطمعهن ويعدهن بالزواج. هذا الكلب برومالي الزواج وربطني لمدة 6 سنوات. مع الخرى دبت خالته. صدقت جيسيكا أن جورج يحبها، ولكن الحقيقة أنه كان يخرج مع 8 فتيات في نفس الوقت ويقول لهن نفس الكلام. قلب الرجل السوسيال كبير، فيه متسع من المكان. بعد رحلة طويلة في خدع لوليات المغبونات يقرر الرجل السوسيال الزواج. هذا النوع من الرجال لا تهمه أخلاق الفتاة إطلاقا، بل يشترط أن تكون غنية وبوكوتيكي لأنه ماترياليست. صنف الرجل السوسيال في مجلة جينيس الجزائرية كأسوأ الكائنات الحية في المجرة وفي ضرب التبانة.